فقدت الساحة الفنية المغربية صباح اليوم الثلاثاء 24 من يونيو 2025 صوتا مسرحيا هادئا ووجها طالما أضفى على الشاشة دفئا لا ينسى. رحلت الفنانة القديرة أمينة بركات عن عمر ناهز 70 عاما بعد مسيرة طويلة من العطاء في التلفزة والمسرح، مسيرة ظل الجمهور المغربي يكن لها المحبة والاحترام. ولدت أمينة بركات سنة 1953 بمدينة الدار البيضاء، ومنذ بداياتها الأولى لفتت الأنظار إلى صدق حضورها فوق الخشبة وعمق أدائها على الشاشة. لم تكن ممثلة عابرة، بل كانت ابنة المسرح المغربي الأصيل، تربت على يدي الكبار واشتغلت إلى جانب أعمدة الفن مثل الراحل طيب صديقي، المرحوم طيب العلج، البدوي وحسن الجندي، ومنهم صقلت تجربتها وأغنت أدواتها. في التلفزيون تعرف عليها الجمهور منذ الثمانينات، وتركت بصمة لا تمحى في أعمال مثل الأبرياء سنة 1985 وخمسة وخميس سنة 1988 وعز الخيل مرابطها، كما أطلت من خلال برنامج مداولة الشهير، وجسدت أدوارا متنوعة في سلسلة من دار لدار والأخطبوط سنة 2006، حيث أبانت عن قدرتها على التلون والتجدد الفني. غابت لسنوات بسبب إقامتها في فرنسا، لكنها لم تتخلى عن الفن يوما، وعند عودتها إلى أرض الوطن عادت بقلب مليء بالشغف، وأسست فرقتها المسرحية الخاصة فرقة بركات المسرح، التي قدمت من خلالها أعمالا كوميدية أعدت بها الوصل بينها وبين جمهورها، مثل مسرحية الفراشة والدكتور ومسرحية بنت الحاج، وكانت تلك آخر بصماتها الفنية على خشبة المسرح. رحيل أمينة بركات ليس فقط فقدانا لفنانة، بل لروح حملت حب المسرح في عروقها وتعلقت بخشبته كما تتعلق الروح بجسدها. كانت تمثل جيلا من الفنانين الذين اشتغلوا في صمت وتركوا أثرا خالدا دون صخب. رحم الله أمينة بركات وأسكنها فسيح جناته، وألهم أسرتها وذويها وزملائها وتلامذتها الصبر والسلوان، وإن لله وإنا إليه راجعون. علاش انت ما كيعيطوش عليك المخرجين بزاف؟ واش انت كطلبي كاشي؟ انا ما كنطلب لا كاشي، ما كنطلب حتى شي حاجه. المخرجين ما كيعيطوش عليا، السبب علاش ما كيعيطوش عليا انا ما عارفاش. غادي نمشي نبقى ندق على الناس ونقول لهم عطوني خدمه، ما يمكنش. انا ممثله محترفه واسم كبير ونجم هذا المغرب، خصهم يعيطوا عليا، لان هما اللي ضايعين كممثله اللي هي كتعطي من قلبها، كتعطي من داخل صدرها، وممثله مسرحيه كبيره يعني. وشرف